بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد ولم يكن له كفؤا أحد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفؤا أحد ولم يكن له كفؤا أحد ولم يكن له كفؤا أحد. صدق الله العظيم.